ب 75. ايه، اليوم راهو ب 52. وش وقع فيها؟ ايش بدنا يطفالك يعني. ايه، زيرتها من شوية الدوله، تعرف جبدوهم اللي كان مخبي كل شيء تجبد. يقول لك ما كانش البنان، البنان مبزع البنان في les stocks معطيني، ويجبدوا بالطرف ويقول لك ما كانش البنان، يعطيه على الراس. حاصولي الدعوة مخربه خلاص، ربي يعدل الاحوال وبراد. Normalement ملاحه، حاجة ملاحة هذه تاع المضاربة، هذه حاجة ملاحة تحكم كيما نقولوا هنا prix fixé باين، المواطن يقدر يعيش، يقدر ياكل، يقدر يلقط شوية منا شوية منا.